يعني ايه، ماذا لو شاءت الصدف والتقيتم مرة أخرى؟ جاوب شعر. يلا نجاوب شعر. من بعد ما كل شيء انتهى، الله، تأذينا وصار الما كنت اتوقع، تلاقينا وبقلبه عتب، بس خاف اقوله وتبكي. حستني خانق لي الحكي وقالت لي لا تخاف، احكي. قلت لها شخبارك، صدق مرتاحة قالوا عنك، بس انا ما همني الحكي وحبيت اسمع منك. قالت لي راحة بلا نفع مثل الحكي بس المراية مطلعة، تدرين بفراقك مسميته الموت، ما دام بس الموت ما بي رجعه. صح على غيرك دمعت، بس كنت اعزل لك دمعه وابكي لك اخر دمعه. هو الدمع مثل السفر، صاحب معزة اللي يظل اخر انسان ودعه. قلت لها واخبار اللي اجت والقال عنك عاشرت والقال انسى احسن لك. قالت لي حكيك مو غلط، لك لو بيدي والله ارجع لك، صدقني بعدك عاشرت. مو بلك تنساك بعجل، بلك تلقى واحد مثلك. انا النسي، بس انت نسيانك صعب، يا ريت تاخذ دوري. شلت الهدايا تقصدت، ضميتها بكنتوري. عرفنا من كان قبل، بس اصد لهن اختنق واطلع كنت عن طاري. تذكر قبل لك يا كنت من قد ما وفي نتخون تاخذ شوري. هسه وصل يم السرة. خليني اسالك يا ابو قلب الابيض، هم تفتقدني وتختنق وهم عندك بهجر جفن ما غمض. قلت لها بفراقك متت والليل ابد ما ينفض. هاي اللي ما حالفني وياك، هاي اللي ما حالفني وياك الحظ. ايش قد افتقد حنيتك من اتمرض. قالت لي يا عين وبكت، حسيت شي داخل قلبها تكسر، وقالت بعد ما اقدر لك تتوقع اتحمل بعد، وانا اقلب الدنيا كنت من تطلع وتتاخر. قلت لها خليني قوي، ما اريد اروح وانت بعدك تبكين. انسي بعد هذا الوجه وجوه احلى تشوفين، هاي اول ايام البعد صعبة واكيد تضعفين، وصدقيني بس يمشي الوقت تتعودين. ولهنا وخلصنا الحكي، حنينا بس ندري الوقت ما يقتنع يجمعنا ولا يقتنع يسمعنا، دمعنا وتشابقنا وتفارقنا. سلامتكم.